okay، هلا حنشغل ramp up 10 و ramp down 10 seconds. ححط ال frequency عالية عشان نلاحظ. هي عملنا on، حياخد 10 seconds ليوصل لل top speed، وهلا اذا طفيته حياخد 10 seconds لحتى يوقف. وهي بتأثر على ال acceleration، هو اللي احنا بنحدد فيها ال acceleration حتى يوصل ال top speed.